مكتفيني. اسكت ولك، اسكت يا سليل الاجرام والمجرمين. جاولك ايش لدالك هي سايبه خايب وين تروح؟ اضغط بالماي انقلب بشه واغط وراك واجيبك. تطير للسماء انا اطير وراك. شرطه والضمن؟ ها عريفي ما يصير، انا لا احقق ولا لا احكي، خوش يا لا. كان ايش قلت عريفي؟ ولك ما يصير، العريف من يحقق ما يصير الافراد يتدخلون، خوش؟ تامر عريفي. اقعد. نعم. الا تترزل يلا لا والغسمه. حش حش ولك، حش يا سليل الحرامية والمجرمين، صم حلقك واسكت او لا تتدخل بين افراد السلك. عريفي ابو روح جدتك نوفه ما تقول لي انا شنو اللي سويته؟ بويا وروح جدتي نوفه يا بس اعرف ارتاحيت. كان من كل ما تعرف عليش مشتفيني؟ حتى تعترف يا طرقعت السودة ما تقول لي عليك اعترف؟ على كل شيء، على كل شيء. ما هو الذي ساعدك في ارتكاب الجريمة، وما هو السلاح المستخدم في ارتكاب الجريمة؟ هل هو طابوق السبطة؟ هل هو خنجر عكافي؟ من الذي ساعدك في ارتكاب الجريمة؟ غل ولا تكذب. يا طرقعت السودة ما تقل لي شغل. ولك عليوي عليوي انت عايش فرحتنا وياك، ولك لا تخلينا مدا ايدي عليك، وانت هاي اليمنى ما شايفها، ما استخدمها الا للاعزاز. عليوي ترى وروح جدتي نوفه اشوف هذول الاسلام بس اهدنهم عليك يمرعدونك تمرعد. اي ما تكون هيك راح احترف. اها اخوش يلا المشتول ياهو. هو ياهو المشتول. ولك من هو؟ جا غير هو. ولك اسمع اسمع ما قال لي. اها جا ولك من كلك ما تعرف اسمه، جا علي ما قتلته. جا غير انت تقول لي احترف. ولك شدون، ولك دشر. نعم ضمد. لا لا جبه لي جبه جبه. لا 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 جبه جبه. لا لا بروح والدي. جبه جبه. لا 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 جبه لا جاي جبه. لا ولا جبه جبه. اقري توجع توجع. للتجربه للتجربه. جبه جبه جبه. دقه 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 دقه. هاي شنو؟ سيدي كظل المجرم هو وكلبه. يا مجرم عليوي فليح اشنقال واعترف بكل شيء. اعترف؟ نعم سيدي، بس ليه هسه ما عرفنا المشتول ياهو. عرف شلتاغش ده تسوي، ثم ليش مقيدين ايديه؟ سيدي شهتم مش قلت لنا روحوا قدامي وخلوه بالبيت لما انا اجيكم؟ صحيح، بس انا قلت الضمد مو الك، لان انا كلفتك بغير شغله، ليش عايفه وش تسوي هنا؟ سيدي انا قلت للعريف شلتاخ، بس هو الله يسلمه ما رضى، قال لي انا اروح وياك وبعدين اروح عن الواجبي. بسيطة اعرف شلتاخ، من نرجع اعرف شغله وياك، بعدين انا قلت لكم هيك تعاملوا، قلت لكم هيك تسوون بيه. هاي القونيه شنو؟ هذا بقوع سيدي. بقوع منو؟ كلب المتهم سيدي، هو راس البلا. انت بالذات تسكت لان انت كل شيء ما تفتهم. انا سيدي؟ اي انت كل شيء ما تفتهم. وانتوا خذوا هاي القونيه وانتظروني برا. تامر سيدي. لا تخاف. لا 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 تخاف. لا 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 بروح ابوك لا طقني. ما حد يضربك. لا شلون ما طقوني قلنا طقوني. لا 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 اخ يا ابوي يوجعني يوجعني. استريح استريح. اقول له يوجعني اقول له يوجعني اخ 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 يا ابوي. ايش بيه هذا؟ ما يقدر سيدي مطقق. اي بسيطة بسيطة. كله من وراك كله من وراك طقق. لا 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 انطيني ايدك. اقول له مرتاح اقول له مرتاح شنو انطيني ايدك خله افتحها. خاف تكتلونا ما حد يضربك على ويش نضربك حبيبي. مرتاح يا جماعة مرتاح مرتاح. ليش ما مريت لنا على مود تستلم كتابك؟ سيد المفوض. ولك يا مفوض يا مفوض انا ما اشوف النجمات التلاهت علمتونا ولك معاون. انت تسكت وما تتدخل. رحم الله والديك لا يتدخل سيد المعاون، اكو واحد يروح للموت برجليه. موت؟ ليش يا ستار؟ اي قالوا لي اعدام. اعدام؟ اي. هذا يا ارعن اللي قال لك. شلتاخ سيدي. اخي لا اعدام ولا مؤبد، انت جايك تبليغ بالحضور الى ديوان وزارة الخارجية. يا ديوان سيدي؟ ديوان وزارة الخارجية. سيدي رحمة الله على والديك، انا ديوان الشيخ عجاج ما طبنا، الدور ديوان الخارجية شنو؟ ما اعرف. تبليغ هيك يقول. يعني موش اعدام. اخي ما تقول لي انت بيش مفاول نفسك؟ شا علي شا رايديني ديوان الخارجية. لا شا اعدام اعدام. اي. اخي وزارة الخارجية ما لها دخل بالاعدام. شا مؤبد؟ ولا حتى المؤبد، ولا من حقها ان تصدر اي قرار لان مو من صلاحياتها. ادري شا علي ايش رايديني هناك ديوان الخارجية. اقول له اعدام وروح ابوي اعدام. اخي مو قلت لك مو اعدام، مو غضب، مو طلعتها لروحي. شا علي ايش رايديني ديوان الخارجية؟ ما ادري، جوز عندك عريف، صديق، قرايب، ما اعرف. لا سيدي، احنا آل شنقال عمرنا ما مشينا بالغلط، عدل ماشي. وهاي ايش دخلها بوزارة الخارجية؟ اخي وزارة وزارة. ولك انت عليش ما تفتهم؟ عليش مفلحطنا ومفلحط المعاونه وياك؟ اخي وزارة الخارجية هي مسؤولة عن البشر خارج بيته، اما وزارة الداخلية هي مسؤولة عن البشر داخل بيته. ايوه ما شاء الله ما شاء الله، عرفت شلتاك. شنو هالمعلومات؟ شنو هالثقافه؟ صقت كذب سيدك، انت شايف مني انا مثقف كلش واصل حيث وسوف. اسكت اخي، احنا اللي علينا وصلنا لك التبليغ، انت تروح لبغداد تسال هناك على ديوان وزارة الخارجية وتوصل وهم يعلموك ايش رايدين من عندك. يلا عريف شلتاغ. نعم سيدي. سيدي رحمه الله على والديك، عود ما وصيك على عريف شلتاغ. معلوم معلوم. يقولون ايدك مو شلك. شلون؟ لا هيك ماكو شيء.